نوع الساعة اللي حبيتك فيها. بس ما بيصير جوابك هيك كثير مختصر. وإذا يعني أنت سألت وأنا جاوبتك، بعدين أنا ما كذبت عليك أبدا، قلت لك بحبك. إذا هيك اقتنعت. ما بتصدقي قديش مرتاح، بحبك كثير. حبك جوا قلبي كبير وأغلى من الدنيا بكتير، ويصير لايكي.